تعليق كابتن محمد أبو تريكة على تعيين الحكم الأسباني روخيس لإدارة مباراة الأهلي وبيراميدز القادمة، حيث صرح أبو تريكة تصريح قوي وناري. بس الأول يا أهلاوي عظيم، قبل تصريح أبو تريكة عن رأيه في حكم المباراة الأسباني اعمل اللايك، أيوة اعمل اللايك وشير الفيديو في كل مكان علشان كل أهلاوي يسمع تصريح أبو تريكة عن الحكم الأجنبي، حيث قال تريكة اختيار الحكم الاسباني روخاس لإدارة مباراة الأهلي وبيراميدز في رأيي المتضرر الأول منه هو النادي الأهلي. الحكم ارتكب كم أخطاء كارثية في مباراة الأهلي وبيراميدز موسم 2024. طبعا اللي بيشجعوا بيراميدز واللي احنا مش منهم بس بنحترمهم واقفين عند لعبة واحدة وبس، وهي ركلة الجزاء بتاعت حسين الشحات، والحق وتعالى، ودي كانت فضيحة يا ابني. ما وقتها بشهادة كل خبراء التحكيم كان في ركلتين جزاء للأهلي في نفس الماتش، واحدة لمحمد عبد المنعم بعد الدهس واضح للقدم، وواحدة لإمام عاشور بعد التحام أحمد سامي، ده غير هدف لبيراميدز مشكوك في صحته نتيجة التسلل. السؤال هنا ليه تروح تجيب حكم عليه ضغوط اصلا وعمل مباراة كارثية تحكيميا قبل كده؟ الاهلي بيدفع مبلغ كبير بالدولارات علشان يجيب حكم اجنبي يوفر له العدالة، فليه تجيب حكم هينزل الماتش مضغوط بالاداء بتاعه في مباراته السابقة؟ لو اعترض الاهلي هيقول لك لا عاجبهم حكام مصريين ولا اجانب، ولو اتظلم الاهلي هيقول لك ما انت اللي وافقت عليه، ولو كسب الاهلي في وجوده هيقول لك اتجاملت. هو حطك تحت ضغط من اول لحظة اختار فيها الحكم روخاس كحكم للمباراة.